السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم شيماء ابو بكر من مطبخ زمزم. النهارده كده معانا فيديو روتين وطبخ، ونعمل حلويات حلوة كده تعجبكم. بس نقول بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا بقى كنت بقول لكم انا هفطر واشرب الشاي، وبعد كده ايه اقول الاذكار. يعني اقول طبعا اذكار الصباح بتتقال بعد صلاة الفجر، الحمد لله. هنقول بقى ايه الورد بتاعنا بتاع القرآن. كنت بقول لكم هنا ضروري جدا ان انت بعد ما تفطري، قبل ما تعملي اي حاجة خالص، تقولي الورد بتاعك بتاع القرآن زي ما قلت لكم قبل كده. لازم تعملوا لكم ورد قرآني، تمام. وطبعا كوني فطرتي ولادك علشان ما يقعدوش ايه يزنوا عليكي وتقومي تقعدي وتلاقي اليوم جري. قبل ما تبداي في حاجه، او مثلا لو انت وراكي حاجات كتيره، ممكن تقراي جزء منه، وبعد ما تخلصي مثلا حاجتك تقراي الجزء التاني، تمام. لو هو انت عامله ورد كبير يعني، تمام. وبعد كده تخشي بقى على شغل البيت، لان انتوا عارفين هتخشوا على شغل البيت، هتطلعوا على الغدا. بعد كده هتخشوا بقى على المواعين والتشطيب والتنظيف، هتبصوا تلاقوا ايه المغرب اذن عليكم، ملحقتيش تقولي حاجه. لو انت عامله ورد قراني الصبح ومسائي، هتقسمي بقى ايه، هتحاولي تنظمي الورد بتاعك ده على ايه، على اليوم كله، تمام. فهنقول بسم الله كده. دخلت عادي، نضفت الروتين اللي هو العادي اللي انت كانت السرطاره هنا عندي اللي هي الشيفون دي متربه، فانا كنت حاطه جنب واحد بس اللي هو التقيل يعني، فقلت احط الجنب التاني علشان كان التاني يعني بالليل الصبح بيبقى الدنيا فيها نهار فما بنعرفش ننام النور. المهم عملت الروتين العادي اللي هو التنظيف، شلت الستاره اللي مش نضيفه، ولمعت الخشب ومسحت ولمعت كل الخشب. ده العادي اللي انت بتعمليه مثلا كل يومين، الروتين العادي يعني. غيرت الملايه. هنا كنت عايزه اقول لكم ان انتوا لو الملايات بتاع المخدات بتاعتكم متبهدله، يعني نصيحه مني ما تسيبهاش متبهدله. انا الحمد لله بفضل الله بنجتها يعني على طول، بخليها نضيفه على طول. متقولوش بقى لما اولادي يكبروا، لا لازم تخلوها نضيفه، لان الولاد هيتعودوا على كده. انا كنت باخد بفضل الله مسحت، طبعا ما جبتش وانا بمسح، لان انتوا عارفين يعني بنمسح عادي، اللي هو التلميع العادي. فرشت الملايه نضيفه. كل يومين. دلوقتي لو انت واظبتي على الموضوع ده ان انت كل يوم تعملي كده، غيري الملايه وتنضفي وتلمعي، الدنيا عندك هتبقى زي الفل، تمام. بس كده ولمعت. وهنا كنت بقول لكم الدولاب برضو ده اتلمع بفضل الله وخلصت. بتفرق يا جماعه لما بتقومي وتعملي. كسلانه او مثلا تعبانه زي كده، او ما بتبقيش قادره تعملي حاجه، تقولي الدعاء ده: اللهم اني اتبرأ من حولك وقوتك، والتجئ الى حولك وقوتك يا ذو القوة المتين. بس وتقولي بسم الله، وتقولي لا تبدي الحواجر بالصلاه على الرسول. اليوم ده الروتين ده انا عملته في يوم واحد. كانت غرفه النوم خلاص خلصتها، تمام. وهنا كنت بقى لمعت الغرفه دي برضو زي ما شفتوها، الولاد كانوا قاعدين يلعبوا، حاطين لعابهم وحاجتهم. برضو نظفت السرير ولمعت الخشب، وغسلت الديسكات بتاعتهم، دي كانت صعبه جدا من ايديهم يعني، واللعب عليها وكده، صبنتها كويس وطهرتها لهم. مسحت الارض برضو ونضفت وفرشت المشايه الصغيره ديت، ما بكترش على كده عشان الحر. وهما كانوا بيلعبوا هنا بقى المخدات على جنب كده والستاره، والدنيا زي الفل. زي ما قلت لكم قبل كده، النظافه ملهاش كتالوج تمشوا عليه يا بنات. المهم انك تنضفي، حتى لو باقل الامكانيات تنضفي. خلصت الحمد لله بفضل الله. وكان بقى الغدا عندنا كده سهل وخفيف، عملت شويه رز وشويه خضار، فاصوليا، والحمد لله نعمه وفضل، الحمد لله رب العالمين، ربنا يديمها نعمه وحفظها من الزوال. قبل ما اكمل بقى معاكم، عايزه اقول لكم يا بنات اكثروا من الاستغفار، لان هو الامان الوحيد لنا في الدنيا دلوقتي هو الاستغفار بعد سيدنا محمد عليه افضل الصلاه وازكى السلام. اللي هو كان الامان الاولاني كان وجود سيدنا محمد. دلوقتي الامان التاني الاستغفار. اكسروا بقى من الاستغفار على قد ما تقدري، 1000 مرة 2000 مرة. انا بفضل الله، بصوا يعني، طول ما انا يعني بفضل الله ربنا طبعا اللي بيلهم الواحد بالشطاره من الواحد يعني. لا ان انت تستغفري في المطبخ بتستغفري، بتنضفي بتستغفري، بتتحركي بتستغفري، في الشارع بتستغفري. خلي معاكي سبحه وانت ماشيه في الشارع، عندك اي مشوار، راكبه مواصلات، يا تستغفري يا تصلي على الرسول، الاثنين. بفضل الله تصلي على الرسول وتستغفري. بس عشان الفيديو ما يجريش مننا، واظبوا على الموضوع ده يا جماعه، عشان انتوا شايفين الدنيا عامله ازاي. وهنا كنت حطيت كوبايه حليب عشان بس ما نجريش الفيديو من هنا. حطيت كوبايه حليب ونص كوبايه سكر، وحطيت ايه كيس خميره، تمام. بس الخميره دي مش حلوه يا بنات، ما تستخدموهاش يعني، لو عندك ما تجيبهاش يعني. آه اللهم صل على سيدنا محمد. وقلبتهم كويس مع بعض. هنعمل هنا بقى ايه مع بعض، اللهم صل على سيدنا محمد، السينابون، تمام. الولاد كانوا طالبينه مني يعني. المهم حطيتهم بقى مع بعض كده، وقلبتهم السكر مع اللبن مع كيس الخميره، تمام. وهنقلبهم كويس مع بعض، تمام. وهنسيبهم شويه بس ايه، يعني يعملوا فوم كده والخميره تشتغل. انا كل مره بعمل الخميره لوحدها واشوفها شغاله ولا لا. المره دي يعني كنت مستعجله شويه فحطيت كله على بعض. لكن لما بتفصلي لو انت مش متاكده من الخميره زي ما قلت لك قبل كده، بتحطيها على نص كوبايه ميه دافيه، وتحطي عليها ايه معلقه سكر، وتحطي معاها كيس الخميره، وتسيبيهم بقى ايه شويه عبال ما تحضري الحاجه وتجهزي حاجتك وادواتك ومش عارف ايه. هتشوفيها اختمرت ازاي، تمام. بس كده.
اللهم صل على سيدنا محمد. بس كده يا جماعه، انا سبتها بقى شويه كده زي ما شفتكم انتوا، عملت فوم كده. تمام. عملت فوم كده حلوه. المهم حطيت بقى ايه معاها بضايه وعليها فانيليا وعليها كمان معلقه خل كبيره، لازم الخل. وحطيت كمان كوبايتين دقيق يا بنات، كوبايتين دقيق، وكمان رشه ايه، رشه ملح. انا قلت كده، قلت لكم كل المقادير عشان ما انساش حاجه. تمام. نحط البضايه ونحط عليها الفانيليا ونحط الخل. تمام. وهنحط كمان مع الدقيق رشه ايه، رشه الملح. تمام. بس كده. السنابون ده من اسهل ما يمكن يعني، وطبعا دي اقل مقادير، ان كوبايتين. طبعا انت عايزه تضاعفي الكميه بتزودي كميه الدقيق، وطبعا بتضاعفي كل الكميه. تمام. بس كده حطيتهم، وطبعا بقلب كله مع بعضه، وهتسيبيه لما يخمر. هتسيبي العجينه طبعا تخمر زي ما انتوا عارفين. وبعد كده ايه، وبعد كده برجع ايه ان ايه، اخمرها، اسيبها مثلا تخمر بقى مثلا نص ساعه على حسب المطبخ بتاعك، طبعا الجو حر. سيبها نص ساعه ما شاء الله بتخمر. تمام. وبس. وتحطي كمان كمان نسيت اقول لكم كمان حاجه مهمه، ان انت بتحطي نص كوبايه زبده. هي دي كانت متداريه كده بس نص كوبايه زبده ده ضروري طبعا. بس هتقلبي بقى كل المواد السائله دي كده كلها مع بعض، مفيش اسهل من كده. واخر حاجه بقى بتحطي الدقيق. بس كده هنحط بقى الدقيق وخلاص. عايزه اقول لكم يا بنات، كنا بنتكلم في نقطه الاستغفار، ان انت تستغفري كتير، لان هو ده الامان الوحيد لينا زي ما انتوا عارفين. استغفروا كتير جدا وصلوا على الرسول، وتلتزمي بالورد بتاعك اليومي ده. لو حصل ايه يعني هنا كنت بقول لكم كوبايتين دقيق. ما تت... ما تعديش من غير ما تقولي الورد بتاعك. خارجه بقى عندك مشوار في طريقك، اقرأي من اللهم صل على سيدنا محمد، من التليفون. المهم ان انت بفضل الله ما تضيعيش الورد بتاعك من القران، ده اهم حاجه. الدنيا انتوا عارفين الدنيا فانيه. انا والله الفيديو ده كنت مصوراه من بدري، بس جات لنا ظروف بقى، حالة وفاة، وبعد كده دخلنا في الاحوال اللي احنا شفناها. وكمان بعزي يا رب، بعزي اخواتنا الليبيين والمغربيين. ربنا يا رب يتولاهم برحمته الواسعه، ويحفظ بلادنا يا رب وسائر بلاد المسلمين. فكل الحاجات دي كانت انا عامله الفيديو، بس كانت صراحه نفسيا ما كنتش مهيئه ان انا انزله. بس هنعمل ايه، الحياه بتمشي برضو، وربنا ان شاء الله يرحمنا برحمته. وده شغلي، وانا بحاول ان انا يعني اشتغل، بس غصب عني والله ما بتاخر. بتبقى الواحد يعني ظروفه نفسيا متبقاش مظبطه. فالحمد لله رب العالمين على كل حال. بس الحمد لله، ربنا يا رب يسترها معانا ويعديها على خير ان شاء الله، ويتولانا برحمته الواسعه باذن الله يا بنات. هنلتزم على الاستغفار كلنا، نحاول نشجع بعض ونفكر بعض ونذكر بعض. لازم الاستغفار ده نكتر منه، عشان ربنا يرفع عننا البلاء والوباء اللي احنا فيه، والكوارث اللي احنا فيها دي ان شاء الله باذن الله هتعدي على خير باذن الرحمن. باذن الله ربنا يصلح الاحوال باذن الله. المهم هنا ايه، عملت العجينه خمرت، بس كان مش عارفه الجزء ده ما جاش ليه لما اختمرت. المهم حطيتها وفردتها زي ما انتوا عارفين ان السينامون بتشكلي العجينه على شكل ايه، مستطيل. تمام. بعد كده بتحطي بقى معلقتين سكر، هتحطي معلقه كاكاو كبيره. انا هنا كترت كاكاو حتى هيبان، كترت كاكاو وقللت القرفه، لان الولاد عندي مش بيحبوا القرفه قوي. عملت لهم قبل كده كنت مكتره القرفه ما اكلوش، فقلت خلاص انا هعكس، اكتر لهم الكاكاو وايه، واقلل لهم القرفه. المهم بتحطيها بقى كده الاول، بتدهني العجينه، بتفردي العجينه وتدهنيها زبده. تمام. زبده طريه. وبعد كده بتروحي حاطه بقى السكر والقرفه والكاكاو، وتحطيهم وتثبتيهم كده عشان ايه، ما يخرجوش من العجينه، يلزقوا في العجينه. بس. وبتعمليهم رول زي ما انتوا عارفين، تقطعيهم تحطيهم تسيبهم يخمروا. انا هنا دخلتهم الفرن وكانوا طلعوا ما شاء الله. هنا ما كانش عندي بقى كريمه لباني ان انت ممكن تحطيها عليها، بس عملت التوبنج اللي هو بتحطي تعملي جبنه نستو وتحطي قطعه زبده، وعندك سكر باودر، بتحطيهم تضربوهم مع بعض كده بالكبه او في الخلاط لو عندك هاند بلندر، وبتحطيهم عليه اول ما يخرج كده اهوت. وكان طعمه جميل جدا مع كوبايه شاي بقى. بتحبي تاكليه كده، انا بحب اكله مع الشاي. فكان طعمه حلو جدا يا بنات. اعملوه سهل خالص، ما بياخدش اي وقت، وما بياخدش سوا في الفرن كمان، سهل وبسيط وما بياخدش وقت وجميل، مش مكلف. تمام. والعيال هيحبوه. بس كده كان الفيديو بتاعي. متنسوش لايك واشتراك في القناه. انا بتاخر غصب عني، مش بمزاجي والله، ببقى نفسي انزل كل يوم فيديو، بس هي الظروف بتحكم والنفسيه. فالحمد لله على كل حال. بس ان شاء الله باذنك يا رب، ان شاء الله احاول ان انا انتظم يعني، عشان انا نفسي الصراحه القناه تكبر. شكرا جدا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله.